بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. اللهم صل على محمد وآل محمد. أحسن. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد من صلوات. اللهم صل على محمد وآل محمد. Qalbidagi adab shu Qur'onni kelishim dod mana bu keldi. Subhanallah ma sha Allah Qur'onni keldi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أحسن أحسن. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم. ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات. ما شاء الله. الله. أحسنت أحسنت. ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. أحسنت. وأن الذين
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم. بارك الله. ما شاء الله. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير. وكان الإنسان عجولا. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير. وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة. وجعلنا الليل والنهار آيتين.
لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. بسم الله الرحمن الرحيم. أحسنت أحسنت. يا صدق